قبل الفاصل قلتي هوفر؟ قلت هوفر غسالة فيها كل المميزات اللي ممكن تحتاجها. ديزاين مش هتكلم عليه، دي فيها الكي جي مود، تعرف وزن الغسيل وتظبط كل حاجة اوتوماتيك، كمية المية ودرجة الحرارة ومدة الغسيل. بسمعش صوتها مع الانفرتر تكنولوجي اللي فيها. والستيم فانكشن بيخلي الهدوم ما تطلعش مكرمشة ومعقمة كمان. وفيها خاصية اول ان وان، يعني اقدر اغسل كل انواع الاقمشة والالوان مع بعض مرة واحدة، وبكده بوفر في الوقت والاستهلاك. جاهزة؟ ده غير ان اقدر اوصلها بالموبايل، اتحكم في البروجرام اللي يناسبني. أكشن. غسالة هوفر غيرت حياتي. العربي، صناع الثقة.